اللي كيهز داك اللي شاق روج قن. شوفوا البنات خارجه بلي طونك كوموندي بلان تاع لي طاباط فوالا يس سي فريمون يلا. ولا كيفاش ما بقاوش المسلمين ردوها. عرفتوا المغاربه حنايا اونغال اول معلمه اللي خاصكم ديروها الا جيت صباح الخير. كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ انا دابا هبطت الفطور. لوطيل هو لو ديزاين ديالو الاركيتكتور ديالو غزاله مي لا شومبر سي با بوسيبل. لا شومبر فريمون سي با بوسيبل. توش بارد كلشي بارد. لا شومبر بارده برشا كيجيو فيا الناس. قلت لكم لا شومبر بارده دوش بارد صغير لي سيرفيت سون بوتي نو جورال بيت بحال الفرنسيس. ماما انا فطرت دابا باش نبقاو نشوفوا كان دركا خاصني القهوه نصب القهوه هي الاولى. الفطور جو حلوف الله يخليكم. ما بديش الحلوف غادي تفطري بالفرماج ماشي شارمون. علاش ناخذ هاد الحلوه كنشبتها ليا اختي. القهوه عرفتوا المغاربه حنايا اونغال ما نعرفش المغاربه ولا الفرنسيس. قلت لهم ما عجبتنيش لا شومبر هادي صغيره لي طرافو انا جايه فاكونس نتوما كديروا لي كاينين طرافو صحيت سي فغي. لا شومبر اللي كنت شاده في الاول سي با بوسيبل وانا جي بيي زعما قلت خلصت باش جو بروفيت دون لو كادر ديال لوطيل اي تو فريمون حيت شفت لي زافي ديالو في سور ل بوكينغ زعما بارمي لي ميور اوتيل في سيفي. فجا واحد لا شومبر كي دايره صغيره ودا الدوشه تاع مريك البابي جينيك. الدوش كانوا الطواليت تي كدوشي على الطواليت طلع لي الزعف. ايوا صافي قلت لهم النص غنبدل. قلت لهم غادي غومبورسيمون في اليوم فهادشي اللي شديت وغادي نبدل. قال لي لا قال لي مسكين تلاقيت مع واحد العربي ظريف قال لي بلاتي انا نعطيك اون اوتر شومبر غنوريه لكم معايا. وبدا نعيش نطلع مع الدرج هادي لو بري ديالها كيدير بلوس كو لو دوبل باش خديت انايا. قال لي نعطيها لك ماشي مشكل سي لو ميم بري غنوريه لكم. تعرفوا سي بو وها فيها البالكون عاطي على هاد لي بيتيت رويال كيفكروك شويه بحال مراكش ببارد الحال تحب شي كل ما تسخن. وهي لاتوش ما كاينش الضوء حيت مازال ما درت لاكارت فيها. هادي لاتوش فوالا سي بو فريمون. وهادي هي لا تيغاس هنا فين فطرت الصباح. لوطيل خديتو في سونتر فيل خديتو في لو كارتي سانتا كروز هو لو كارتي اللي فيه كاع لي مونيمون هيستوريك ديال سيفي. انا بعاني كيعجبني ناخذ لوطيل وسط المدينه ولا الكارتي اللي كيكونوا فيه لي مونيمون هيستوريك كومسا ما نبقاش انايا نقبط المترو ولا الطاكسي ولا لو بوس. كيعجبني نبقى نتمشى برجلي ونكتشف المدينه
جادور سا جادور، يعني دائما قلت لكم كندير في البلاصه اللي كيكونوا فيها المعالم التاريخيه. غادي نخلي لكم الاسم تاع اللوتيل تاع الفندق في صندوق الوصف. وهذه لا كاتدرال دو سيفيا. هذه كانت جامع في الاول، شفتوا الصومعه وناضوا زادوا ليها هذوك الصليب باش يرضوها كاتدرال. فهمتوا سوري كاين غزاله. الوغ اول معلمه اللي خاصكم ديروها الا جيتوا لسيفي بيان سور هي لا كاتدرال دو سيفي. هاد لا كاتدرال دو سيفي كانت جامع ساعه فاش جاو دخلوا المسلمين الاندلس بناو هاد الجامع، ولكن فاش ما بقاوش المسلمين ردوها كاتدرال يعني كنيسه، وزادوا ليها شي طويشيات باش يحيدوا باش زعما راه كاتدرال، زادوا ليها بحال صليب هذوك سميتهم مي سي بو. هادي اللي جيتو ضروري كاينه في لو كارتي سانتا كروز، سي لا فيي فيل. من البلايص اللي خاصكم تجيو تفيزيتيهم الا كنتو في سيفي هما هاد لي زارين تاع لي التورو ديال الطور. هنا فين كانوا كيديروا دوك المصارعه ديالهم وكتبكي الدررن اللي كيهز داك اللي شاخ غوج قن مي سي بو سي غران سي فريمون. حتى هي من الحوايج اللي خاصكم ديروهم الا جيتو لسيفي. انا نوريهم لكم لي 3 شوز. وحكا راه ما بقاوش كيديروا لي سبيكتاكل ديال الطور. شحال هادي سي بو. غادي نضربوا الدوره عاد غادي ندخلوا لاغين. اي فوالا لاغين. هنا فين كانوا كيديروا لي كومبا، هنا فين كيجلسوا لي سبيكتاتور في الدوره ديال كلشي بحال هكا كيجلسوا وغاردي. وانتما ملي كيخرجوا سي بو راه هو هذاك تاع التورو، وهنايا شي تريزيرفيت فيه الباسيو سيرفيس. هنا كيديروا دي سبيكتاكل ديال فلامينكو اي سي با شير الا كديروا لا ريزيرفاسيون في الصباح. هاد لو فلوف كاين حدا نيت ديك بلازا ديال تورو، و البلازا ديال تورو كاينه لهيها كتجيو لو بون، وغادي نمشي الطوري ديال اورو شي حاجه بحال هكا. واحد اللي كيكونوا فيها دي باغا تاباس. فوالا شفتوا دابا فاش جيت هنايا بوحدي معوله على راسي حافظه جي في لو تريبايزارو. سي بو انا كاع الفيديو تاعي كتسمعوا فيها سي بو. ويلي جيتو سيفي ضروري تاكلوا لي تاباس راه شي حاجه رائعه. هو اسبانيا كلها معروفه بلي تاباس، مي سيفي شي حاجه خطيره. عندهم اللي باغا تاباس يا سلام سوبر. الوغ جيت هنا واحد لو ريستو سبيسيال ديال لي تاباس، شفتو سي لو ميور سور سيفي، لقيتو
fripsreiser à moi. Et j'ai commandé plein d'aller tapas. Voilà, yes. Ah, on va bloquer aussi. Et camembert. Camembert. Merci. Et باش ندوق. هادو c'est la sèche, friture de sèche. وهادو c'est quoi هادو؟ Camembert frites. Ça a l'air bon. Une tuerie هادو. هاد لي camembert. وهذا l'artichaut. وهادي القزيبة ديال قزيبة. سميتها القزيبة تاع ديال الطور. لا كو دو طورو. صافي ندوقوها. وهادي هكا نبص بالاي. انا نوري لكم فاش خوا دابا كي داير. مي لي سوبر بو سوبر سامبا والجديد فريمون الجديد. دابا جيت للطواليت. خارجه بلي طونغ. شوفوا البنات خارجه بلي طونغ ديال لوطي. ما قدرش نتمشى بلي بوطه امبوسيبل. وخارجه بهم مسطر. تيفي Bonsoir les amis. والحاجه اللي قلت لك لي بلوز امبورطون اللي جيتو تسيفي وديروها سي لي سبيكتاكل فلامينكو. انا جيت لواحد الريستورون معروف هنايا. قلت لكم الا درتو لا ريزيرفاسيون في النهار ça coûte vraiment moins cher. و vous avez le droit de dîner ou bien de juste de vous prenez un verre ou شي حاجه اللي بغيتو. سي كون vous voulez. هي سي entre 38 euros. إلا غير بتشربوا شي حاجه شي زعما كوكتيل ولا شي حاجه. ابخي العشاء سي 80 euros 80 euros par personne. فوالا غادي نوري لكم سي فريمون سي انتريسون. فوالا نوري لكم سميتو. ها هو. وها هي اللبسه تاعي انا اليوم. لبست ان كومبينيزون افيك هاد لا فيست. تنصور لكم الفوطو تاعتي. عرفت حيت ولاو البنات كيقولوا لي عافاك هنا بقاي صورينا الاوتفيت ديالك. فوالا مشيت نتعشى هو الاول حيت سبيكتاكل فيه ساعتين. و في الاخر قلت لهم صافي غنتعشى ولكن قال لي اودي سي كومبلي. دوكو مشيت دغيا نتعشى. تعشيت صبابطي ولا صا لي طونغ.
Wow, wow. Wow, wow. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Wow, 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 wow. Ole. Huele, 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 huele.
فريمون يلاه شكون خو دابا اللي كيقولوا لي مشيتي لسيفي ضروري ما ديري ضروري تحضري للسبيكتاكل